Goal kick, okay? If they press, Ayman, Ali Yassi, Bashar. يقول لك يا مهم مان، يعني راح تخرب لعبتي، لان من امشي واتلفف، هذا تمرين رقبتي. لك شلون تريد اتغرب وانا هنا؟ انا حالي ومالي، لك هناك ماكو مسطر واضمن مستقبل جهالي. مقطع اليوم برعاية المنتخب العراقي، ملوك الجفصات باللقاءات التلفزيونية. شلونك اليوم؟ الحمد لله زين، انت؟ okay، ما بيها شيء، ضحكة وضحكة عفوية بلقاء تلفزيوني، تصير، بس اهم شيء ما يخربطون بالحكي. يلا تعلموا من امجد عطوان شلون تحجون. امجد عطوان لديكم، لا خوف عليكم. تطبخون انتم؟ نطبخ ايه عاد، طماطة وبيض، بيض وطماطة. بس ذني؟ بوتيتا وبيض، بيض وبوتيتا. Ladies and gentlemen، شباب وشابات، نقدم لكم امجد عطوان. شنو؟ ما تعرفوا منو؟ سهلة، هسه اعدد لكم انجازاته وتتذكروا. انجازات امجد عطوان يا عزيزي المشاهد وبكل اختصار: كاس الخليج، ركنية ايران، بوتيتا وبيض، بيض وبوتيتا. عيلنا جهالي جهالي، فرحوا يا جهالي، طيار مشغل لكم نمم الغزالي، باقي شوية ونطير. هم ذول اللي جابوا خمسة؟ اي يابا، هم ذول اللي جابوا خمسة. باللعب يعجبوك، خوش يلعبون، بس باللقاءات التلفزيونية سالفتهم داتشة. بتقول لي لك لعب، بس هو يملح علينا، احنا هم نملح. يا عليك يا. أنا شخص أحب أشرب coffee shop كل يوم من الساعة 6 الصبح، عود يابا قهوة مثقفين وما أدري شنو. هذا مال مثقفين. يعني مو مالنا انا وياك. لا، مو مالنا انا وياك. المهم، كنت دا اقلب بالتيك توك اجمع فيديوهات حتى انتقدها، كان يطلع لي فيديو استفزني كلش، خلينا نشوفه هسه. وقف وقف شوية، ركز لي على الصيحة الأخيرة. مستحيل مستحيل، احساس جاي يوصلني من الاغنيه، خرب انه شنو هالصوت الحلو هذا. Ladies and gentlemen، شباب وشابات، نقدم لكم عبد المية وحافظ. اقعد راح عليك علي عادل، لك انجلينا جولي بقد بيبيتك، خاف ما تدري. خلينا ساكتين يا معود، ما نريد تطلع فضايح العالم. الناس اللي تنتقد لقاء تلفزيوني ويا لاعب منتخب عراقي انلاصت ورب الكعبه. لا، والمشكله مو اي لاعب، جايبين لك ايمن حسين. ايمن حسين يا ظالمين نفس، تريدون تفشلونه ولكم العراق راح يروح. ايمن حسين بتسجيل الاهداف. الله هاك استلم، عاف ام اللقاء وظل يلعب بخشمه. استمر استمر حبي، ما حد شافك، ما حد شاف. رب ام اللقاء بعرض الحائط وقال تدري شنو؟ خليني العب بخشمي. ايش بيكم؟ دائما هو الرد زين. مستحيل يصير لقاء تلفزيوني عادي ويا لاعب منتخب، لازم يشفصون. سود الرافدين؟ لا حبي، مرفوض. السود الشفصات باللقاءات التلفزيونية؟ لك ايه. okay شباب، يلا وصلنا نهاية المقطع، تعرفون شو تسوون، like واشتراك، يلا bye. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the.